السلام عليكم الغزالات ديالي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم كيكة ديال قدره القادر او كيكة الكراميل. كما كتشوفوا جبت واحد المقله اللي درت فيها الكاس ديال العنبه ديال السكر، وزدت عليه ملعقة كبيرة ديال الماء، وغادي نخليوهم يذوبوا. بعد ما يذوبوا لينا غادي نبقاو نحركوا فيه باش ما يتحرقش بهذه الطريقة هذه. من بعد كيجي بهذه الطريقة الكراميل ديالي راه واجد. وهنا جبت واحد ال moule غادي ندخلو للفران، دهنته بالزبده ودرت فيه هذاك الكراميل ديالي. وغادي نوزعو على الجناب. وهنا غادي ندوزو نديرو crème caramel ديالنا. جبت 3 د البيضات. تبعوا هاد الطريقة ان شاء الله غادي تنجح لكم 100%. انا اول تجربه ديالي معها ونجحت لي 100%. درت هنا 3 ديال البيضات، زدت عليهم كاس قل ربع ديال السكر، تقريبا كاس عامر، كاس العنبه. زدت عليهم واحد ال sachet ديال ال vanille، وحركتهم هنايا باش يتجانسوا ليا هذوك المكونات. وهنا غادي نجيب الخلاط الكهربائي، غادي نخلطوهم مزيان مزيان حتى يتضاعف لينا الحجم ديال البيض. بهذه الطريقة. وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي حلمك ما يسد الخلل، وفي عفوك ما. من بعد غادي نزيدو نصف لتر ديال الحليب. وأنت الصاحب والحبيب، وأنت الواحد المجيب، وأنت الشافي الطبيب، وأنت الذي تعلم ما نريد. اللهم ارحم. هنا غادي نزيدو واحد ال sachet ديال ال flan ديال الكراميل. وهنا درت 2 معالق كبار ديال حليب بودر، تقدروا تستغناو عليه، هذاك اختياري. ونخلطوا العناصر ديالنا بهذه الطريقة. من بعد غادي نديروهم على البوطه باش يغليو، نخليهم حتى يغليو ويديروا فقاعات. من بعد ما غلى لينا الخليط ديالنا غادي نكبوه على هذاك الكراميل بهذه الطريقة هذه اللي كتشوفوا قدامكم، جا عاقد. وهنا غادي ندوزو نديرو الكيك ديالنا. درت 2 بيضات، نصف كاس ديال السكر سنيده، وغادي نطربوا هذوك البيض مع السكر مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالو. وهنا زدت نصف كاس ديال الزيت، نصف كاس ديال الحليب غادي نديروه بالتدريج. هنا درت 2 معالق كبار ديال ال chocolat poudre ولا كولاكاو. اللهم ارحمنا إذا يئس منا الطبيب وبكى علينا الحبيب وتخلى عنا وهنا درت 4 معالق كبار عامرين ديال الدقيق، دقيق الفرص. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق إلى ربك يومئذ المساق. اللهم ارحمنا إذا أهملنا. وهنا زدت واحدة أخرى اللي هي في المجموع 5 معالق كبار ديال الفارينة ولا الدقيق الأبيض. كيجي القوام ديالو بهاد الطريقة هذه. وهنا كبيتو على هذاك ال flan ديالنا ولا كريم ديالنا، crème caramel فوق منه بهاد الطريقة. يا مجيب الدعوات اللهم يا من حفظت الحبيب في الغار ويا من نجيت الخليل من النار ويا من جعلت الجنة تجري من تحت. وهنا غادي نديرو في حمام مريم. اجعلنا من الصالحين الأبرار ونجنا من جميع الأخطار واجمعنا بالرسول مع الأخيار في جنة. جبت واحد الطاوة اللي كتدخل في الفران، درت فيها الماء يكون مغلي ودرت فيها هذاك الخليط هذاك المول ديالي، ها هو كيفاش جا من بعد ما طاب. وهذه هي النتيجة النهائية الغزالات ديالي. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، غادي تجيكم ناجحة 100%. انا هذه اول تجربتي معاها، ان شاء الله تجربوها وتقولوها لي في les commentaires، ان شاء الله تعجبكم. وكنتمنى ان شاء الله ما تبخلوش عليا ب like فضلا وليس امرا، واشتراك في القناة وحركة ال explore.